يا الله، السلام عليكم أصدقائنا الأعزاء، صحة وعافية يا رب. طبعا اليوم الثاني إن شاء الله. شوف هاي النخبة ما شاء الله. اليوم الثاني إعطاء العلاج، ونريد نشوف النتائج يا شباب، نريد نتابع النتائج. طبعا الأخوة من اشتغلنا وياهم بالكلام وبالمتابعة. شوف يا شباب، خل أسولف لكم سالفة. علاج صحيح وماكو متابعة صحيحة، هنا راح يكون العلاج غلط. علاج صحيح بمتابعة صحيحة، هنا راح يكون شنو؟ راح يكون عندك العلاج صحيح، والطيرة تستجيب للعلاج بصحة تمام. مثل ما البارحة تابعنا الضرق مالت الحمام، انا قلت لكم هذا الاكل هو يطشره يا شباب، الطير يطشره. طبعا بدا اكو تحسن بسيط، اللي هو نقدر نقول كانت عنده سهالات هذا الطير، ومثل ما يمكن واضح بالفيديوهات السابقة اكو سهالات عنده قوية مع لون خضار. هذا بس هنا شنو المشكلة هنا يشوفون الدخن، يعني ما تلحق المعدة تهضم. هسه هذا بدأ يشد هذا اول طير، وهذا ضارق عندك، هذا ضريق. احنا البارحة نظفنا خولخانة قدامكم يا شباب، يعني هاي الضروق بدأت تشد عندنا، وهاي اول نتيجة نقدر نقول الحمد لله والشكر. هذا اول واحد. اما النتيجة الثانية، هاي الطيرة كانت سهالاتها قوية وسهالاتها اخضر فاتح. فانا من حاجته قال لي هاشم، قال لي هذا الخضار الفاتح راح يصير بعد خضار اطوخ من عنده. قال احنا شنو شغلتنا؟ نركز عليه من هسه، نركز على خروج الحمام. احنا ما لنا علاقة بالطير، عوف الطير على صفحة، نركز على خروج الحمام. قلت له ماكو مشكلة، انا متابعته وياه دقيقة. فقال لي هسه هو اخضر فاتح وبيه سهالات قوية، قال هسه راح يبدي يصير خضاره طوخ بسبب قوة العلاج، راح يبدي خضاره يصير اطوخ. قلت له تمام. قالوا بعدها راح يصير ضرقة طبيعي 100%. فهاي الطيرة قدامكم طبعا كان عندها خمول يا شباب، كان عندها خمول كلش، خمول قوي. تتذكرونها طيرة يعني كانت حتى ما توقف على رجلها. انا من جبتها واخذتها من الولد اصلا ما توقف على رجلها الطيرة. هسه الحمد لله وشكر، قبل شوية صعدت الطيرة تركض منا، تدق منا، صح هي دايخة بس شني عندها طاقة، صارت عندها طاقة مثل ما تشوفون. صح عندها فرة، هذا طبيعة ماكو اشكال. قال لي ما لك علاقة، لا تركز على الفرة. قال هسه خل نركز على الخروج مالتها وبعدها نشتغل عليها. هاي الحالة الثانية اللي هي حالة مستعصية، اللي هي هاي النوكايسل بذاته. اما هذا الطير احنا هم تحت العلاج هسه. هو يعني قاعد نشوف اكو تحسن بالضرق مالته، لان كان الضرق مالته شوف هسه بدأ يغير لون الضرق مالته. وبعده شنو بس بيه اسهال بسيط، نقدر نقول بيه اسهال بسيط، بس شنو اللون تغير. وبعده قال لي راح يشد اكثر واكثر. هاي الحالة الثانية. اما المفاجأة يا شباب، المفاجأة اللي هي هاي يعني خبر حلو مو حلو. تذكرون الطيرتين اللي كانن هنا؟ طبعا هذا الضرق مالتهن اللي كان كوكسيديا، ذاك البياض قديم يا شباب. شوفوا، خل اطلع لكم اياه شوية. هذا البياض قديم، هذا قديم. اما هذا هسه بدا يعطينا بيه خضار وبيه سهالات. تمام، بيه خضار وبيه سهالات. فراح قال لي راح يطوخ اكثر، وبعدين يشد ويرجع ضرق طبيعي 100%. تمام. هن طيرتين يا شباب اللي كانن هنا، طيرتين. طبعا البارحة صعدت لهم تقريبا الساعة 2 بالليل. صارت عندنا ذيك الطيرة حالة وفاة. راح نسولف لكم السبب، لان البارحة تفاجئنا بهذا الامر اني والمعالج.
فخابرته قلت له يا معود الحق لنا، قلت له شنو الوضع؟ قال لي ماكو شي مصطلح نتاكد من الطيره. بديت انا البارحه شرحت الطيره، يمكن شرحتها وخليتها هنا. فيا شباب من شرحتها وشفت الكبد مالتها نظيف، شفت الوضع مالتها نظيف. تدرون طلعت شنو هي الحاله اللي صارت عندنا؟ طبعا هاي حاله، وسبحان الله دائما تصير عندنا بالموت المفاجئ. اللي صارت عندنا يا شباب كانت عاصيتها بيضة. البيضة موجودة، انا عازلها، عزلتها البيضة هناك، يمكن ذبيتها. لا ذبيتها، بيضة هنا ذبيتها. هسه ورا الباب. هاي البيضة البارحة اللي عاصية بيها، بيضة عاصية بيها عصية مو طبيعية. فخانقتها البيضة خانقتها خنقة مو طبيعية للطيرة. انا ذن عازلن الحمامات لان مصورهن لاحد الاشخاص، وان شاء الله يكون من نصيبه. فهذا السبب، ويعني الطيرة مخنوقة ببيضة ما تطلع من مخرجها ومعصية، ولذلك سادة القصبة التنفسية الخارجية. فتعرفون انتم يعني، فقبل يعني الطيرة تختنق لان البارحة من شفتها يعني صحتها حلوة ما شاء الله، صحتها حلوة، بس موتها مفاجئ. وطلع عندنا سبب واضح، انا حاكيته. قال لي يعني عليك الله مثلا هاشم، يعني هاي عندك ما تموت، وهذا الطير اللي مسيف منتهي، وذيك كانت صحتها جيدة تموت. فقلت له لازم اكو علة بالموضوع. فايش قال لي شوف، خاف حيوان بالسطيح كذا، يعني بعرصي، كرم السامع، جريذي كذا. قلت له ما عندي كل حيوان، عندي فقط بزازين والبزونة ما تلوحه. فسبحان الله قلت لكم يا شباب شرحتها البارحة لان كلش ضجت. انا عبالي مثلا قلت شغلة علاج كذا، بالحمد لله وشكر طلعت الشغلة مو يم العلاج. وانتم هسه مثل ما شفتوا يعني هسه هاي الطيرة انا عبارة عن ميتة، انا هاي قاعد اوكلها بيدي وهسه قاعد اعطيها علاجها وما صارت عندها حالة وفاة. فالسبب واضح يا شباب. هاي بخصوص العلاج، هذا اليوم الثاني احنا اعطيناه تمام. خلنا نطلع لكم الحمامات. اي شبابنا طيبة، ان شاء الله ينصح ويانا العلاج، ونقول بلكي الله. طبعا يا شباب اكو فد مبادرة اذا تحبون نباشر بيها. طبعا قاعد نبث على التيك توك، تقريبا الساعة 9 بالليل. فان شاء الله اذا تحبون نتواصل ويا اساتذة من الخليج او اساتذة من العراق. شوف هاي الطيرة الحمراء مو تشوف اكل، خطية بس تريد توصل للاكل. يعني بدت الطيرة شوية شلون نقدر نقول تفتح وعيها، بس تريد توصل للاكل. هذا الاورفلي بدا ياكل، ذاك التار جوا بدا ياكل، ذاك الطير هم بدا ياكل. اذن بدن ياكلن فضل من الله. لان ماكو علاج سحري يا شباب، اليوم ماكو شيء اسمه علاج سحري. يعني نعطيه، قد يكون اكو مثلا اكو ذن القطرات مالت الرمد مالت العين نخليها بالليل، نقعد الصبح نلقاها عينها بلادية صح. اكو علاجات يعني تشتغل بسرعة، واكو علاجات للحالات يعني هي حالة مستعصية، هي نوكايسل، يعني طيرة عبارة عن ميتة ما إلها كل شيء. وانت اذا تريد تروح تجيب علاجات تروح تجيب طن علاجات، وبالاخير تفقد الطيرة. واذا ما تفقدها راح تفقد راسها. شلون ينضرب بالراس مالتها ويفتر راسه كله. تمام يا عزيزي. فشوي يريد له وقت، لان هو قال للرجل، قال تقريبا من 10 ايام فما دون ان شاء الله راح تحصل استجابة جيدة 100%. مع ذلك احنا صار لنا هسه يومين،
ما صار لنا حتى 5 ايام، ما صار لنا، على مود نشوف ذيك الفرق الشاسع بين الاول والثاني والثالث. فبعدنا صار لنا يومين، وهذا اليوم الثالث احنا راح نطي اليوم. انا اليوم بالليل راح اطي اللي هو يعتبر يوم ثالث. فهو وصاني قال لي دائما خلي معالجتك فقط بالليل، لان احنا ذاك اليوم من نطينا الصبح. قال لي لا تطي الصبح، اطي فقط بالليل، اطي فقط بالليل. هو متابعته وياي سبحان الله، متابعته وياي دقيق الرجل، كل شوي ويتصل بي، ايش عندك ما عندك، ايش صار ما صار وياك، شنو الوضع اللي يمك. يعني دقيق وياي هو الرجل، مو تقول والله ذب العلاج ودار وجهه وراح. دقيق وياي جدا، دقيق وياي. بصماته ما شاء الله واحدة فوق الثانية. قد يكون احيانا انا ما اقدر ارد، فيدز لي يكرر له بصمات، يقول لي مثلا هاشم كذا كذا استخدم كذا استخدم كذا. هاشم باثناء ما راح تطلع العلاج راح يصير عندك كذا حالة، الضرق راح يتحول كذا، الضرق راح يتحول كذا. فدقيق وياي هو الرجل، هم دقيق وياي. لان البعض منعتهم يشمر لك العلاج ويقول لك عم انت بعد جرب وانشر من يمك. طبعا ما نريد نسوي فيديوهات مملة يا شباب طويلة. تحياتي لكم. وبعدنا حاليا قاعد نشتغل للعلاج، ونتمنى الله التوفيق لجميع الاخوة المحترمين. طبعا الكثرة من الاخوة دخلوا لي قالوا لي هاشم اذا تقدر تدزلنا، اذا تقدر هذا، احنا على ثقتك، احنا كذا احنا كذا. قلت لهم على عيني وعلى راسي، انتم ثاقين بي اي، بس احنا خلينا نتاكد من العلاج، خلينا نضبط امور العلاج، خلينا نضبط وميكم خاطركم الا طيب تدللون. يعني الولد ماكو على حكايتي، بعدهم على حكايتي. فانا ما اقدر اطلع لكم سيسي واحد من هذا اذا ما اتاكد من العلاج 100%. اذا ما اتاكد واضمنه 100% يلا اقدر انشره. هسه احنا حاليا تحت تجربه، لا ذاكركم اسم الشخص، لا ذاكركم اسم النوعيه اللي مالت العلاج، لا ذاكركم كل شيء. جبت لكم حالات قدام عيونكم وقاعد اعالج قدام عيونكم، وعلى مود انتم هم تكونون على بينه واضحه. والباقي على الله. تحياتي لكم، مشاهده ممتعه يا رب، ونتمنى لكم الموفقيه، ويا رب يبعد حمامكم من كل الامراض يا رب. واهم شيء المتابعه يا شباب، اهم شيء المتابعه. لازم تتابع حمامك، لازم تتابع اكو امور تفاصيل لازم تتابعها بصوره صحيحه، على مود لا تفقد حمام، لا تخسر حمام. وما نريد نوقع باخطاء كلش مو حلوه، فلازم ان تكونون دقيقين انتم بهاي الملاحظات. تحياتي لكم ونقول لكم مع السلامه يا طيبين.